صباح الخير شباب. هذني اليوم خلينا نغير بس تور. هذني هم شوي نطير ايرانيات. مو احسن؟ تحية لعشاق الايرانيات. إيه. هاي تحية غير يوقفون خراب يومهن. عمي تصوير الايراني دوخ. يلا شوف وين راح. للعلم مطيار. هني مطيار. هذا اخذته مخلف من محمد الاسود ابو الحرية 3500. نعم تقول 4 يقول 3، قال لا 3.5. قلت له يابا اتذكر من كنت صغير كنا نشتري طيور من ابو علي كله ب1500 2.5 مو ب500. صعدن هم نشوفكم قسم من الحلال. نا عيون سود اللي برج امهات عيون السود كلها عين فرقات وبيض. هنا المرتزقة مالتي، المرتزقة هنا اللي قوات خاصة اعتمد عليهن المهمات الصعبة. وهاي طيرة ايرانية يعني شي على شي. وهنا العشق الاصفر، هنا العشق الاصفر، هذا العشق الاصفر. هاي فرختين، واحدة من البنات، ذاك واحدة من البنات. هذا لا ابن ذني بنات، شو اسمه هنا حاطن ذني بنات. بعد واحد وين ها عندنا واحد اثنين ثلاثة صح. وذاك هم كنت جواهن. ذني قسم الحلال لعيونكم. هذني الايرانيات صعدن، ما ادري يبينن لا اعتقد يبينن. عم الله يساعدك اللي صور ايراني. يلا في امان الله شباب.